البنات، انا جيتكم اليوم بنضيدرات. شوفوا هذا الفيديو، بغيت كلشي يتفرج فيه، واي واحد تفرج فيه بغيتو يخلي لي تعليق يترحم لي على والديا، و j'aime ضروري ضروري، ما نوصيكمش عليها. هذا الفيديو غادي ينفع الرجال والعيالات، حتى دوك الرجال الزوافيه اللي عايشين بوحدهم واللي هما اللي كيديروا ال ménage، والعيالات اللي كيضلوا النهار كامل هما كيحكوا بجديد وبجافيل وبهذاك شنو سميتو سانيكروا وداك، راكم عارفين كاع دوك les acides. اليوم جبت لكم واحد ال produit. كيفاش حتى تفكرت ندير لكم هذا الفيديو اليوم؟ واحد جارتي قاوريه، كنتمنى تكونوا كتسمعوني مزيان واخا راني في الطريق. واحد جارتي قاوريه نزلت عندي للدار، دخلت عندي للطواليت وقالت لي: شيماء، كيفاش كديري الطواليت ديالك كتبقى بحال هكا؟ قلت لها: علاش مالها؟ قالت لي: راه الطواليت ديالي كتبقى صفراء، ورانا ملي دخلت، ملي تحولت وهي صفراء، راه ما قدرتش نحيد ديك الصفوريه اللي فيها. قلت لها: شوفي، الحل ديالك ها هو عندي، وغادي نشاركها مع الحباب ديالي والناس اللي كيتفرجوا فيا. داكشي علاش اليوم انا درت لكم هاد la vidéo. غادي تمشيو معايا، غادي نمشي ل Carrefour، و Carrefour normalement راه كاين في المغرب، donc غالبا هذا المنتوج غادي تلقاوه في المغرب. الثمن ديالو راه رخيص، كيتراوح ما بين 20 30 درهم. انا غادي نمشي وغادي نوريكم الثمن ديالو، وال produit كبير اصلا، غادي يقدر يدوز لكم مده طويله، وغنوريكم حتى طريقه الاستعمال ديالو. راه زوين، ما كاين لا حك لا والو والو. غادي ديروه، غنوريكم كلشي. غير بقاو معايا في هاد la vidéo وما تبخلوش عليا ب les likes وب les commentaires. يلا بقاو معايا. اجيو تشوفوا العريس ديالنا. هنايا la vaisselle، la vaisselle، كوزينه. hop، نوصلوا لل sanitaire. هو المهم، هذه هي طواليت ديال هاد السيده. انا جربت نحك بالشيته قبل ووالو، داكشي ما بغاش يتحيد ليا، وانا غنعاود نجرب قدامكم باش تشوفوا. راه داكشي راه calcaire قديم، راه غيكون عنده شي سنين، حيت هي قالت لي: انا ملي تحولت لهاد الدار لقيت فيها هادشي وما كيبغيش يحيد ليا. شفتوا؟ ايوا دابا غادي نوريكم نيت باش تشوفوا الفعالية ديال هاد le produit. هاد ال produit دابا انا غادي نديرو غير في الجناب، وغنخليه شي مده، تخليوه شحال ما بغيتو، ساعة هكاك، نص ساعه. وشوفوا، انا في الاول ما كنحكوش، حتى كنبغي نجي نكب عليه الماء عاد كنحكو. هو هذا ال produit المعجزة اللي غادي نسميه، اللي اي وحده ولا اي واحد غادي يجربو غيترحم ليا على والديا. كنصحكم غير سيروه خذوه، راه واعر غزال بزاف. وشوفوا، حتى القرعة كبيرة بزاف، دي لكم مده طويله، شحال تقدروا ديروه من مره. كيف ما قلت لكم، انا في داري راه ما كنحكوش دابا حتى كنبغي نكب الماء باش داك ال produit كنخليه شوية يعطي المفعول ديالو، عاد كنحكو زعما بديك الشيته. ولكن بما ان هذا ال calcaire قديم بزاف، فقلت نحكو واحد شويه، وغادي نحك حتى هادوك الجناب. شفتوا داكشي بان ليا لاصق وصافي. ودابا غادي نخليه واحد نص ساعة ونعاود نرجع ليه. خليكم معايا. شوفوا، قبل ما نكب الماء غيبان لكم الفرق. انا بالي ال calcaire في الجناب اللي باقي شي شويه، ولكن في الطواليت ككل باليه مشى، يعني ما بقاش كيف قبل. غنعاود نزيد واحد الحكان، شوية شوية الحكان. هذا راه خصو بزاف ديال الحكان. ودابا غادي نطلق la chasse باش تشوفوا الفرق الهائل. المهم، راه الرغوه مغطيه كل شيء، ما كيبان لكم والو، ولكن انا تايقه في هذا le produit وعارفه النتيجة ديالو. غادي نعاود نطلق la chasse. المهم، خليكم معايا، ما تمشيو فين، انا غادي نبقى نطلق في la chasse. كنتسنى شوية ديال الوقت ما بين الطلقة والطلقه ديال la chasse باش يعمر هذاك الخزان ديال الماء. المهم، دابا ما غاديش يكون عمر بزاف، ولكن غنعاود نطلق la chasse. المهم، العربون باين، شوفوا كيفاش كتبان لكم الطواليت بيضاء. شوفوا، ولات كتبان نقية. نزيدو عاوتاني la chasse ولا بارك عليكم. Voilà، هذه هي النتيجة الاخيره. شوفوا الطواليت كيفاش ولات كتلمع، ولات بيضه. عرفتوا شحال شكراتني، عجبني الحال، حيت حنا بالنسبة لهم قدوة ديال النقاوه. ما تنساوش تخليو ليا تعليق و j'aime. شكرا، bye bye.